السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو يعني شي ما دار رولي دو فاز، يعني الرولي دو فاز مع المحرك كيفاش كيخدم. عندنا ال 1 ال 2 ال 3. ال 1 غتدخل الديجانكتور الكبير وغتدخل تدخل الديجانكتور ماغنيتوميك، غتدخل الكونتاكتور من الكونتاكتور الاي 1 و ال 2 غتدخل الديجانكتور الكبير، غتدخل الديجانكتور ماغنيتوميك، غتدخل الكونتاكتور من الكونتاكتور في 1. ال 3 غتدخل الديجانكتور الكبير، من الديجانكتور غتدخل الديجانكتور ماغنيتوميك وغتمشي دبل في 1. يعني هذا كونتاكتور وهذا ديجانكتور ماغنيتوميك وهذا يعني ديجانكتور كبير. ال 1 غتمشي لرولي دو فاز. ال 1 هاد اف 2 اف 3 هادو كيتسماو فيزيبل دو بروتيكسيون، يعني هادو فيزيبلات. ال 1 غتمشي ال 1 غتدخل فيزيبل، ال 2 غتدخل فيزيبل وغتمشي لرولي دو فاز. ال 3 غتدخل ال 3 غتدخل فيزيبل، غتدخل ال 3. من هنا غناخدو واحد الفاز وغنديو ل 26، يعني هنا في الكومون وفي النورمالي اوبن والنورمالي كلوز، ومن هنا غنديو 18. يعني هنا اون شانت دو فاز. من هنا من 15 غيخرج خيط وغديو الباتش بوطون ستار، يعني باتش بوطون اري، يعني زر توقيف. من هنا باتش بوطون اس 2، باتش بوطون ستار يعني مارش. الA1 الA2 هو البوبينة ديال النوتر A2. من هنا عاوتاني يخرج خيط من 25 غيمشي للفويون H1 فويون دو ديفو، ومن هنا غيجي خيط غيمشي ديال النوتر الA2 ديال البوبينة النوتر، وغياليمونطي غدي الفويون ديال البولا اللامبة H1. هما دابا قلنا الفاز 3 الفيزان غيدخلوا من هنا. الفاز الاول غيدخل الديجانكتور، من الديجانكتور ماغنيتوميك غيدخل غيمشي ل اي 1، يعني ديال الموتور. هنا لا طير، هذا ديما لا طير كيكون مع الموتور. ال 2 غتجي غتدخل الديجانكتور الكبير، غتجي الديجانكتور ماغنيتوميك، غتدخل الكونتاكتور، غتدخل الفي 1. و ال 3 غتدخل الديجانكتور الكبير، الديجانكتور ماغنيتوميك غتخرج من الكونتاكتور شي دبل في 1. من هنا غناخدو خيط، الخيوطات ال 1 غتمشي للفيزيبل، من الفيزيبل غتمشي ل ال 1 ديال الرولي دو فاز. هذا الرولي دو فاز. ال 2 غناخدو خيط غندير الفيزيبل، من الفيزيبل غندير ال 2. ال 3 غناخدو خيط غندير الفيزيبل، من الفيزيبل غندير ال 3. من هنا غناخدو واحد الفاز وغنجيبوه ل 26، من 26 غنمشي ل 18، يعني لا شانت من 15 غيخرج خيط غيمشي للباتش بوطون ستوب، وغيمشي لباتش بوطون ستار. يعني هنا نسينا واحد سميتها المانتيان، هادي بحال هكا. تريز 14 ان او نورمالي اوبن، يعني راه جاي هنايا. نسينا المانتيان هنايا. هنا قلنا هنا الفاز ال 1 غيدخل سميتها غيدخل الديجانكتور الكبير، ويخرج من الديجانكتور وغيمشي سميتها الديجانكتور ماغنيتوميك، ومن الديجانكتور ماغنيتوميك غيمشي ل ان ديال المحرك. ال 2 غتمشي ل ال 2 غتدخل ال 2 غتدخل من الديجانكتور تدخل الديجانكتور الكبير، هذا انتيريبتور شي كبير، وغتخرج من هنا وغتمشي للديجانكتور ماغنيتوميك كومبانيون موتور، ومن هنا غتمشي لفي 1. و ال 3 غتدخل الديجانكتور كبير انتيريبتور كبير، غتدخل الديجانكتور ماغنيتوميك، ومن الديجانكتور ماغنيتوميك غتخرج من الكونتاكتور وغتخرج من الكونتاكتور تمشي دبل في 1. من هنا غناخدو واحد الخيط، واحد الفاز غناخدو 3 الفيزان. الفاز الاول غيمشي للفيزيبل، من الفيزيبل ال 1. الفاز ال 2 غيمشي للفيزيبل، من الفيزيبل غيمشي ل ال 2. الفاز الثاني الثالث غيمشي للفيزيبل، من الفيزيبل غيمشي ل ال 3. هادو فيزيبل دو بروتيكسيون.
من هنا غناخدو واحد الفاز من اي بلاصه، غنديرو 26 و 18. هادو هما هنا الكوما وهنا الكوما، هنا نورمالي اوبن نورمالي كلوز، نورمالي اوبن نورمالي كلوز. 18 غنديو ل 18، من 18 غيخرج من 15 غيمشي ل اس 3، ومن اس 3 غيمشي لباج بوطون اس 2 يعني لاري زر التوقيف وزر التشغيل مارش اري، غيمشي ل 13 14 يعني من هنا مانتيان. من هنا ل A1 من هنا ل A1 خيط اخر غيخرج من 25 غيدخل الله اكبر، غيدخل الفويون ديفو تيرميك، عفوا الفويون ديفو يعني ديفو مونك دو فاز. من هنا 0 فولت يعني النوتر غيجي وغيمشي ل A2 وغيمشي سميتو الفويون H1 يعني فويون مونك دو فاز. هنايا البوبينه 220 فولت. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.